السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم متابعينا الكرام. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لا بارتي 3 اللي هي لا ديرنيير بارتي دو كور اكزامبل داكسيون ميكانيك. البارتي الاولى، البارتي الثانيه، هذه البارتي الثالثه، هذه مهمه بزاف مقارنه مع دوك لي دو بارتي، بحيث غادي ندرسوا بالضبط لا رياكسيون دي بلان، بمعنى التاثير ديال واحد السطح. وغادي نشوفوا جوج الحالات، الحاله اللي فيها هذاك السطح مائل والحاله اللي فيها هذاك السطح فهو افقي. وهاد البارتي الاخوان فهي مهمه بزاف، وغادي تحتاجوها في المستويات المقبله، بمعنى في السيزيام وفي البكالوريا ان شاء الله. دونك حاولوا تتبعوا معايا مزيان ويكون خير ان شاء الله. دونك هنايا لاكسيون دان بلان سور ان سوليد ou bien ce qu'on appelle la réaction du plan ترمزوا لها بار. واحد الحاجه، واحد الجسم غنحطوه فوق واحد الطابله مثلا، هذيك الطابله تدير واحد التاثير على هذاك الجسم اللي هي تنسميوها لا رياكسيون ديال هذاك لو بلان، صافي، وترمزوا لها دائما بار، ار متجهه، صافي. دونك هنا غادي نشوفوا الحالات. الحاله الاولى كادان بلان اوريزونتال، الحاله الاولى اللي هي كادان بلان اوريزونتال، يعني الا كان هذاك المستوى اوريزونتال بمعنى افقي. غادي نشوفوا المثال. وفي هذا المستوى الافقي غادي نشوفوا كذلك ماشي بحال الثالثه اعدادي، عندنا فقط تنمثلوا القوى وما تنشوفوش يعني بزاف الحوايج، ولكن هنا غادي نهتموا بسكون ابل غليسمون سون فروتمون. واش يعني هذا الجسم غادي يمشي بدون احتكاك، اذا سون فروتمون. سون فروتمون شحال واحد صعيب باش يفهمها، بحيث ان هذا المصطلح جديد شيئا ما. سون فروتمون غادي تخيلوا معايا، خديت واحد الكتاب ولا ناخذ هذا المثال. تخيلوا معايا هذا الجسم هذا محطوط فوق واحد المستوى افقي، شي طابله ولا شي حاجه افقيه. دونك تخيلوا معايا الا كانت هذه حرشه، بمعنى بحال قاصحه، واش مفهوم. وتخيلوا كذلك لو كانت بحال شكل ان مديور فوق منها الصابون، بحال الزليج ودرنا فوق منها الصابون. دونك في هذه الحاله ديال الزليج وكاين الصابون هنايا، هذا غادي يمشي بسهوله. ولكن الا كانت هذه البلاصه حرشه فيها تقابي وفيها شحال من حاجه، دونك هذا الجسم غادي يمشي بصعوبه. في هذه الحاله الا كان فيها الصابون وفيها يعني زليج مثلا، غير مثال كنقولوا سون فروتمون، تيكون بدون احتكاك، بالعربيه بدون احتكاك. وإلا كانت حرشه يعني حرشه، راه غادي يكون مع وجود احتكاكات. حنا غنبداو بالحاله الاولى، اذا تبعوا معايا حنا في لو بلان اوريزونتال، بمعنى راه هذا مستوى افقي، وغادي نبداو بلوكا اللي سون فروتمون، بمعنى ما كاينينش احتكاكات. اون كونسيدير انكور لو كور هو الجسم، غليس هو ينزلق، بمعنى تيتمشى. سون فروتمون، سون هي بدون احتكاك، سور ان بلان اوريزونتال يعني فوق واحد المستوى افقي كيف ما تشوفوا في الشكل. هنايا لو سونس دي موفمون، هذه ام في تي تعني الموفمون، اختصار ديال الموفمون. اذا غادي من اليسار لليمين، غادي يمشي من هنا لهنا وبدون احتكاك. دونك هاد لو كور سومي ا، يعني هاد الجسم هذا يخضع الى شنو هما القوى اللي تيخضع لها هاد الجسم؟ اجرود، بحال الثالثه هذا تيقول لكم في التمرين اجرود القوى المطبقه على هذا الجسم. دونك باش تجرد هاد القوى تتقول المجموعه المدروسه هي كذا، وهنايا هذا الجسم فهو يخضع الى وزنه هو بي. وكذلك حنا الهدف ديالنا هو هذا ار. هذا لو بلان اوريزونتال راه تيطبق واحد القوه، حيت لو ما كانش هذا لو بلان اللي هو بالكحل راه غادي يطيح، هذا غادي ينزل لينا لتحت، واش مفهوم. دونك هذه سميتها لا رياكسيون دي بلان اوريزونتال، صافي مزيان. دابا الجديد في الثالثه في السانكيام هي هذا الشيء اللي غادي نديرو دابا. لاحظوا معايا، الا كان عندنا السون فروتمون ما كاينه في التمرين، السون فروتمون ملي يقول لك مثل لي هاد ار هادي، غادي تمشي، هذا راه مستوى افقي، غادي تمشي لهنا النص ديالها، وغادي تاخذ المسطره ديالك وترسم واحد المتجه الفوق وسميها ار، وهاد المتجه خصها تكون عموديه على هاد البلاصه هادي، صافي. هذا هو البلان، واش مفهوم. حنا غادي يعني هكا خصنا ناخذوه في التمارين، يعني براتيك، وغادي تشوفوه في التمارين ان شاء الله غادي تفهموه اكثر. دابا غنشوفوا le deuxième cas si dans le cas où le corps glisse
افيك فروتمون، بمعنى هاد الجسم هذا ديال قبيله غادي يمشي فوق هذا، ولكن دابا غنفترضوا ما كاينش الصابون والزليج، مثال، انا غير مثال باش تفهموا. دونك هنايا هاد البلاصه حرشه، دونك هنايا غادي يكونوا افيك فروتمون بمعنى وجود احتكاكات. في هاد الحاله دائما لو كور سومي تيخضع للوزن ديالو وتيخضع لا رياكسيون دي بلان، هادوك هما جوج القوى اللي مطبقين عليه. ولكن في هاد الحاله شنو تنديرو؟ اول حاجه خصك ترسم هكا، تمشي للوسط فعلا وغادي ترسم واحد النقط متقطعه، صافي مزيان. وهنايا وهاد النقط المتقطعه خصهم يكونوا متعامدين. شنو غدير؟ غادي ترسم بهاد الشكل هذا بالضبط، غادي تكون يعني الوجه ديالها، المنحى ديالها فين غادي الجهه المعاكسه ديال لو سونس دي موفمون، بمعنى الا كان الجسم غادي من اليسار لليمين هي خصها تمشي من اليمين لليسار، لو كان هو غادي من اليمين لليسار هي خصنا نمثلوها هكا، صافي مزيان. شي واحد غيقول لي استاذ علاش بالضبط مثلتي هكا، يعني هاد الزاويه كيفاش درتي ليها؟ هنايا غير مثال، دابا حنا غير تنفهموا كيفاش نمثلوها، من بعد راه كاينين زوايا، يعني كاين شي حوايج اخرى تنحسبوهم. دونك تبع معايا، الا كان افيك فروتمون هادي خصها تمشي هكا، يعني ماشي واقفه، ماشي عموديه، تتمشي مايله شويه، والمنحى ديالها فين غادي لو سونس كونترير دي موفمون، صافي. دونك لو سونس دي موفمون هو هذا، وهي غادا للجهه الاخرى هكا. دابا هادي فوق هاد النقاط المتقطعه اللي درنا قبيله في الاول، شنو تنديرو؟ تنرسمو منها فوق منها واحد المتجهه اخرى تنسميوها ار ان ار، تنديرو لتحت ديالها ان. علاش ار ان؟ سميتها لا كومبوزونت نورمال، لا كومبوزونت نورمال بالعربيه المركبه المنظميه، المركبه المنظميه. وهنا تنمشيو تنرسمو كذلك. دابا هاد لو كور غادي من اليسار لليمين، وتنمشيو لنفس النقطه، يعني هاد النقطه هادي تنرسمو وحده اخرى غادا لاصقه مع هاد المستوى الافقي، وغادا المنحى المعاكس لمنحى الحركه، هي غادا لليمين، وهادي خصنا نمثلوها من هنا ونرجعو لليسار، صافي. وهادي تنسميوها ار تي، سميتها لا كومبوزونت طونجونسيال بالعربيه المركبه المماسيه. اذا ها هما ممثلين بجوج، صافي. وهاد الزاويه اللي قلنا قبيله علاش بالضبط، يعني شحال هاد الزاويه شحال غتكون؟ هاد الزاويه هادي بين ار وهاد ار ان سميتها اونغل دو فروتمون بالعربيه زاويه الاحتكاك. اذا نتمنى الا فهمتوا غير هاد شويه هذا راه الامور مزيانه. اذا اللغز هو افيك فروتمون، اللي يكون عندنا افيك فروتمون تندير هاد المراحل. هنا غنشوفوا لي غولاسيون ماتيماتيك في الرياضيات في الثالثه اعدادي، درتو هاد القضيه. الا كانت متوازي، هذا متوازي الاضلاع، رسم هذا هكا كملوا غادي يكون متوازي الاضلاع، صافي. وهذا بحال الوتر، دونك هاد ار هي هادي راه تتساوي هادي زائد هادي، ولكن بالمتجهات، صافي. على العلاقه الاولى بعض المرات في التمرين تيقول لك حسب لي ار بالحساب، يعني الاعداد الارقام، دونك انت ما عندكش متجهات، اشنو تدير؟ تتحيد هاد المتجهه وتتحيد هادي، ولكن تنديروا الجذر مربع وتنديروا هادي والاستثنان، هادي والاستثنان، صافي. هاد العلاقه غادي تحفظها. علاش؟ غتقول منين جات هادي، كاين الديمونستراسيون ديالها، ولكن ما مطلوبش انت حفظ هادي. العلاقه المتجهيه هي هادي، ولكن العلاقه الحسابيه الا بغينا نحسبوا راه تنستعملوا هادي، تنديروا ار تساوي هاد الجذر ديال ار ان والاستثنان زائد ار تي والاستثنان. coefficient كاين سكون ابيل لو coefficient دو فروتمون، ترمزو ليه بكا، سميتو بالعربيه معامل الاحتكاك، الرمز ديالو هو كا. علاش كا؟ ما عندها حتى شي دور، فقط تنرمزو ليه بكا، واحد رمز. اي لونغل دو فروتمون، غادي نهضروا على coefficient دو فروتمون و لونغل دو فروتمون. لونغل دو فروتمون هو هذا الرمز هذا، سميتو هذا الرمز سميتو في، تقرا في بحال الحرف اف، تنديرو ليه اي في. دونك هاد لو كوفيسيون دو فروتمون بعض المرات تيقول لنا في التمرين ساشون كو لو كوفيسيون دو فروتمون اي، تعطيه لنا في التمرين بعض المرات تيقول لك حسبو. دونك الا قال لك في التمرين حسبو، تدير كا
هو لو كوفيسيون دو فروتمون تساوي طونجونت. طونجونت هي واحد، كاين سينوس والكوسينوس وكاينه طونجونت. طونجونت ديال هاد الزاويه في، وهاد في غتكون ديك الساعات كاينه في التمرين، وغادي ديرها في آلة حاسبة، تدير طونجونت ديال في وغادي يخرج لك هو كا، ويحسبو ما عندوش الوحده صافي. وهنايا كاينه علاقه وحده اخرى، طونجونت ديال في تتساوي الا درتي طونجونت ديال واحد الزاويه هي الضلع المقابل على المحاذي. دابا ها هي في هاد الزاويه هي في صافي. شنو هو الضلع المقابل ليها؟ مقابل ليها هو هذا. الا رسمتي متوازي الاضلاع غتلقاه هو هذا، وهذا اللي دايز من هنا. وشكون هو؟ راه هو هذا نيت صافي، حيت هذا اللي دايز من هنا غيكون هو هذا، دونك هو ار تي. وعلى الضلع المحاذي شكون هو الضلع اللي حدا هاد الزاويه فيه؟ هو هذا، هو ار ان. دونك هاد العلاقات انت غادي تحفظهم صافي. دونك كا يساوي طونجونت في، هادي غادي تحفظها، هذا كوفيسيون دو فروتمون، وهادي لونغل دو فروتمون، وهادي طونجونت. وحفظ هاد العلاقه حتى هي طونجونت ديال في تتساوي ار تي على ار ان. هادي لا كومبوزونت طونجونسيال وهادي لا كومبوزونت نورمال تيكونوا عندك في التمرين. دونك بعض المرات تعطيك هادشي كامل كاين في التمرين، ولكن تيقول لك حسب لي شحال هي القيمه ديال هاد الزاويه. شنو تدير في من هاد العلاقه هادي، تدير في تساوي ارك طونجونت، هادي تتسمى ارك طونجونت ديال هاد ار تي على ار ان. او لا دير في تساوي ارك طونجونت ديال كا. تبع معايا مزيان، دير هاد في تساوي ارك طونجونت ديال ار تي على ار ان، ولا دير في تساوي ارك طونجونت ديال كا. استاذ شنو هي ارك طونجونت؟ ارك طونجونت هي الداله العكسيه ديال طونجونت، ولكن انت في سانكيام ما عرفش شنو هي الداله العكسيه، حتى السيزيام الاخر السيزيام ولا الباك غادي تقرا الداله العكسيه في الرياضيات. دونك انت شنو اللي مطلوب منك؟ غتاخذ على حاسبه ديالك ارك طونجونت. مثلا الا كانت عندك هاد درتي هاد ار تي على ار ان وخرجت لك 0.5 صافي. دونك بغيتي انت تحسب ارك طونجونت ديال 0.5، شنو غدير؟ غتمشي لآلة حاسبة فيها واحد الرمز شيفت كاينه الفوق ورك عليها، وملي تورك على الشيفت سير نيشان كليكي على طونجونت ورك عليها حتى هي بالصباع ديالك، وسير عاوتاني دير 0.5 ودير تساوي، هذيك هي ارك طونجونت. داكشي اللي خرج لك راه هو القيمه ديال هاد الزاويه في، وغتكون بالدرجه. رومارك كومبوزونت طونجونسيال هاد ار تي هادي عندها واحد السميه اخرى سميتها فورس دو فروتمون، وترمزوا لها اف مينوسكيل صافي. هاد لا كومبوزونت طونجونسيال بعض المرات تيقول لك في التمرين ساشون كو لا فورس دو فروتمون، وتتمشي انت تالف وتتقلب استاذ شناهي فين هي ار تي، راه ما عطيناش ار تي، راه لا فورس دو فروتمون هي ار تي صافي. دونك هنا كا دان بلون انكليني، كا دان بلون انكليني، دابا ماشي بلون اوريزونتال، هنا بلون انكليني يعني مائل. ونفس القضيه غنديرو غليسمون سون فروتمون، يعني وغادي نفترضوا بلي الجسم غادي هاك يعني هابط، وهاد لو كور ها شنو هما القوى اللي خاضع عليها، يعني ما غيتبدل والو. هنا سون فروتمون، دونك هادي غنمشيو للنص وغادي نعبروا النص ونرسموا هادي عموديه. ولكن الا كان افيك فروتمون يعني هادشي هنايا حرش، دونك غادي نديرو نفس القضيه، وغادي نديرو هنايا هادي هكا وهادي هكا وهادي هكا، بحيث الجسم غادي لهاد الجهه، دونك هادي غادي تمشي للجهه الاخرى. هنا بحال زربت عليكم، ماشي زربت عليكم، وانما راه بحال انكليني بحال اوريزونتال، نفس القضيه تنديروها، غير هذا تكون واحد الزاويه. هنا اكزرسيس دابليكاسيون. هنايا شباب عندي في لابليكاسيون خصني نسجل 15 دقيقه ونحبس، وهنا غادي نبداو. دونك ان كور سوليد بو سو ديبلاسي افيك فروتمون، واحد الجسم الصلب يقدر يتمشى افيك فروتمون. اذا اول حاجه خصني نسطر على هاد افيك فروتمون، ملي نقرا التمرين نسطر على افيك فروتمون، هي الاولى نسطر عليها. لو لون دي سيرفاس انكليني ا بي، بمعنى على طول هاد السيرفاس اللي هي مائله سميتها هاد السيرفاس ا بي. السؤال الاول فار لانترفونير دي فورس ابليكي ا اس، بمعنى وجود القوى المطبقه على الجسم اس.
ثم يدير s'il est localisé ou réparti de contact ou à distance. نعاود نشرح السؤال بالعربية كاملة. faire l'intervenir des forces appliquées ملي تيقول لك faire l'intervenir des forces appliquées بمعنى تيقول لك بالعربية أجرود القوى المطبقة على الجسم. يدير وقول لينا واش هاد القوى لوكاليزي شفناها في البارتي 2 واش زعما مموضعة و ريبارتي ولا موزعة، وقول لنا كذلك واش دو كونتاك واش هي ديال التماس ولا ديال ا ديستانس ولا عن بعد. السؤال رقم 2 représenter Rn R et F. قال لك هنايا مثل لينا Rn شفنا شناهي Rn شفنا سميناها لا كومبوزونت نورمال و R سي لا رياكسيون دي بلون و هاد F راه هي RT ce qu'on appelle la force de frottement ou bien la composante tangentielle. رجعوا يعني الاول ديال الفيديو غادي تشوفوا هادشي. en utilisant l'échelle استعمل واحد ليشيل ولا sans utiliser l'échelle حيت هنايا ما غاديش نحسبو، هنايا نديرو sans utiliser ou bien sans échelle بمعنى بدون سلم. سؤال 3 calcule l'angle de frottement phi حسب لنا زاوية الاحتكاك phi. calculer l'intensité de la composante normale de la force Rn حسب لنا شدة القوة الشدة ديال المركبة المنظمية ديال لا فورس Rn. déduire l'intensité R جبد لينا شحال هي الشدة ديال l'intensité R. لي دوني ديال l'exercice هما هادو F شناهي F c'est la force de frottement l'intensité de la force de frottement ou bien c'est l'intensité de la composante tangentielle c'est la même chose يعني F تساوي 0.2 نيوتن. le coefficient de frottement معامل الاحتكاك هو K égale à 0.8 يعني محسوب داك لو كوفيسيون دو فروتمون كاين محسوب في التمرين. غادي نمشيو للاجوبه وما تنساوش الشباب دائما راه تنقدموا معكم واحد المجهود كبير، دائما خليو لنا لي كومونتير ولا ما فهمتوش شي حاجه حاولوا تناقشوا معنا باش نعرفوا شنو كاين. لا سوليسيون السؤال الاول faire l'intervenir des forces وجرود القوى. اول حاجه باش نجردوا القوى تنديروا لو سيستيم étudier بالعربيه المجموعه المدروسه، ندير واحد اللمه بحال ما هكا. المجموعه المدروسه هي لو كور اس هو اللي بغينا نخدموا عليه، دونك تنديروا بين هاد اللمتين تنديروا لو كور اس. تنرجع للسطر تندير لي فورس اجيسونت سور لو كور اس سون القوى المطبقه على الجسم اس هي. حنا عارفين باللي ملي غادي نسرق هاد الجسم من هنا لهنا غادي يكون خاضع للوزن ديالو، ديما هاد لو بوا راه كاين ديما، هاد القوة ديال بي راه ديما كاينة معمرها تحيد. donc il est soumis à son poids ce qu'on appelle P ولا ترمزو ل P. force c'est une force à distance répartie. حنا غادي نجاوبو على السؤال كامل. دونك هاد لو بوا تيكون هو واحد القوة عن بعد ريبارتي تتكون دائما موزعة، وهاد الجسم كذلك راه خاضع لواحد القوة. شناهي هاد القوة؟ سي لا رياكسيون ديال هاد لو بلون ماشي فوق هاد السطح المائل، راه غادي يكون التأثير ديال السطح على هاد الجسم تنرمزو لها بR لا رياكسيون دي بلون انكليني هو مائل. هاد لا فورس ديال لا رياكسيون راه كاين لو كونتاكت دونك كاين تماس بين هاد الجسم وهاد السطح حيت ماشي فوق منه، دونك سي اون فورس دو كونتاكت. واش ريبارتي ولا لوكاليزي؟ بيان سور راها ريبارتي حيت كاينه المساحه كبيره ماشي نقطه وحده ماشي بحال الخيط. صافي مزيانه حنا جاوبنا على السؤال الاول. السؤال الثاني كيفاش غنجاوبوا عليه؟ ريبريزونتي. حنا شفنا هادشي في الدرس بما ان كاينين احتكاكات دونك تنمشي للوسط تنعبر هنايا النص تنرسم واحد البلاصه تنسميوها ار ان هذه عموديه لا كومبوزونت نورمال، وتنجيو هنا تنرسمو هادي تنرسمو عاوتاني هادي. دابا الجسم غادي هابط وهادي غادي نديرها في العكس ديال منحى الحركه هادي هكا سميتها ار تي ولا اف بحال وغادي ترسم متوازي الاضلاع بهادي تنرسموها عموديه وجايه من الوسط، وهاد النقطه تنطلقوا منها تنرسمو وحده اخرى
الطول ديالها كيفاش غادي ديرو؟ غير بشكل اعتباطي، حيت ما عندناش الشده باش نديرو الطول. صافي مزيان. دونك هنا غير رسمنا بشكل اعتباطي. انا درت هادي. المهم هو ان خصني ندير متوازي الاضلاع، ها هو درتو بنقاط متقطعه، وغادي باش نرسم هاد اغ هادي خصها تكون هي القطر. صافي انا رسمت دابا اغ. جاوبت على السؤال جوج. السؤال 3 قال لي في التمرين كالكيلي لونغل دو فروتمون. الا بغيت نحسب لونغل دو فروتمون خصني نرجع للدرس. غادي نلقى كاينه عندي واحد العلاقه فيها طونجونت ديال في تساوي ك. هاد ك هو لو كوفيسيون دو فروتمون، وهاد لو كوفيسيون دو فروتمون راه عندي في التمرين. دونك الا بغيت في تندير كيف قلت لكم قبيله، تندير ارك طونجونت ديال ك، وفي تساوي ارك طونجونت شحال هو ك راه كاين عندي في المعطيات. رجعوا للتمرين الاول ديال التمرين غتلقاو ك تساوي 0.8. وكيفاش غدير هادشي؟ غادي تمشي على حاسبه، غدير شيفت ودير طونجونت ودير 0.8 ودير تساوي. انا خرجت لي 38.66. قولوا لنا في لي كومونتير شحال خرجت لكم نتوما، نقدر نكون نغلط. لا كيسيون لا ديرنيير كيسيون. شناهي لا ديرنيير كيسيون؟ قال لك حسب لينا الشده ديال ار ان. الا بغينا عندنا حنا طونجونت ديال في تساوي ك، هادشي كاين في الدرس. وكذلك شفنا طونجونت ديال في تتساوي ار تي على ار ان، هادشي كاين في الدرس. دونك بما انها طونجونت في تتساوي ك وطونجونت في تتساوي ار تي على ار ان، دونك غنحيدو هاد تساوي نمسحو هادي ونمسحو هادي. شنو غيبقى لنا؟ يبقى لنا ك يساوي ار تي على ار ان. ها هي ك يساوي ار تي على ار ان. وشنا هي ار تي؟ ار تي راه سي لا فورس دو فروتمون. اف كاينه في لا غومارك في الدرس. صافي. دونك على ار ان غنحيدو هاد ار تي ونديرو اف. وحنا في التمرين شنو بغينا نجبدو ار ان لانتونسيتي دو لا كومبوزونت نورمال. دونك من هاد العلاقه دابا غادي تمسح عاوتاني هاد الوسط هذا، ما غنخدموش به، غنخدمو غير بك يساوي اف على ار ان. حنا بغينا ار ان. الا بغينا ار ان غنجيبوها بلاصه ك ونجيبو ك بلاصتها. صافي. دونك ار ان تساوي ار تي. ار تي راه هي اف، هي هادي، خدمو بهادي باش تبان لينا. الا بغينا ار ان غنجيبوها بلاصه ك ونجيبو ك بلاصتها. دونك ار ان غتساوي ار تي، وهاد ك غنجيبوها هنا دونك على ك. وشنا هي ار تي؟ هي اف على ك. وفي التمرين عندنا في المعطيات لي دوني ار اف تساوي 0.2 نيوتن، وك عندنا تا هو في المعطيات هو 0.8. انا حسبت وخرجت لي 0.25. حسبوا نتوما وخليونا النتيجه في لي كومونتير. لا ديرنيير كيسيون قال لك ديدوير لانتونسيتي دو لا رياكسيون دي بلون ار. دونك حنا شفنا في الدرس واحد العلاقه فيها ار تساوي الجذر، تنديرو ار ان اس 2 زائد ار تي اس 2. هذه قلت لكم احفظوها. وبالنسبه لار ان هي 0.25 اس 2. وبالنسبه لار تي راه هي اف. دائما تنقولها ونعاودها، هاد ار تي راه هي اف بحال. وهاد اف راه كاينه عندنا في التمرين في المعطيات في لي دوني. دونك هي 0.2 اس 2. حسب هادي دير لها اس 2 زائد هادي اس 2، وداكشي اللي خرج لك دير ليه الجذر. انا خرجت لي 0.32 نيوتن. اذا نتمنى تكونوا استفدتوا، وما تنساوش تابوناو، بارطاجيو الاصدقاء ديالكم، وخليونا دي كومونتير. دائما اراء ديالكم تهمنا، والى حلقه مقبله ان شاء الله.